لو شفنا الحوادث اللي حصلت حوالينا هنلاقي ان بعد 48 ساعه طالما خلاص تاكد وجود حيطان، تاكدت الحادثه بعد 48 ساعه ما بنشوفش حاجه في التلفزيونات. وبعد كده بيشتغل فريق التحقيقات، وبيتم فريق التحقيقات كل فتره وفتره بيطلع تصريح معين، ومش شرط التصريح ده يكون حقائق، يعني بيقول توصلنا الى كذا، بس بيقول احنا بنشتغل على كذا وبنعمل كذا. اللي انا اتمنى ان احنا نعمله زي ما الكتاب بيقول وزي ما الناس كلها بتعمل، ان احنا النهارده تاكد وجود الحيطان. المرحله نمره 2 هي التعامل مع الناس اللي ربنا يكون في عونهم، اهالي الضحايا. نخلص موضوع اهالي الضحايا، ماشي معاه على التوازي شغل اللجنه. النهارده انا طلعت اول تقرير للجنه بيقول فيه احنا بنشتغل على 1 2 3 4، وبيدعو الناس، وحتى ادى مثل التقرير بموضوع الدخان ده والكلام اللي طلع من سيستم الايكرز، ان ده ممكن يكون ليه اكتر من سبب. ولان ليه اكتر من سبب لا نملك اذا كنا عقلاء غير ان احنا ننتظر التحليل. انما لو احنا عايزين نتكلم كلام فاضي، الكلام الفاضي مفيش اسهل منه. فاتمنى ان احنا بعد يوم او يومين كمان احنا هنتوقف عن التصريحات الاعلاميه، حتى الحاجات اللي هي بتطلع زي دي ومكالمه الطيار وغيره، هنحاول ان احنا ما نتشدش ليها. اللجنه هتشتغل، واللجنه كل ما تلاقي عندها شيء يمكن ان يفيد الناس او ممكن ان يضيف هتعلن عنه. النهارده طلع البيان رقم 1، ان شاء الله هيبقى فيه 2 و3 و4، وطبعا كل ده متوقف على سير الاحداث والاجزاء اللي هنقدر نجيبها وتطورات الموقف. حضرتك بتناشد الاعلام، بتناشد المصريين، بتناشد اي حد بيحب البلد، انتظروا اللي بيصدر عن اللجنه الرسميه، بلاش تجيبوا او ما معناه يعني انه ناس لا ليهم علاقه بخبراء ولا ليهم علاقه بالطيران، يعني نبطل نطلع الناس اللي بتفتي في اي حاجه. 100%. يعني انا شفت احد المقالات النهارده ولن اذكر الاسم، يعني انا لا شفت مقال له سياسي ولا هو مقال اعلامي وبيستند لاحد الخبراء اللي هو بيثق فيهم وبيقول انها الطياره وقعت لعيب فني. ده كلام قمه يعني عايز اقول مش عارف اوصفها والله، من الواحد من غيرته على بلده وعلى سمعتنا واللي احنا بنعمله في نفسنا. ده كلام مش بتاع ناس عاقله ابدا، ولا كلام بتاع ناس مسؤوله. يعني له كلام ينتج عن واحد صحفي يفهم الصحافه وقيمه الكلمه، ولا هو ينتج عن واحد سياسي يفهم البعد السياسي للكلمه اللي هو بيقولها، ولا هو كلام علمي لانه جايب واحد تقريبا يعني اللي هو ما ذكرش اسمه الحقيقه، اللي هو بيقول عليه خبير وانا اثق فيه. انت مين عشان تثق فيه وهو مين عشان تبقى خبير؟ وبناء على ايه بتدوا هذه القرارات؟ حاجه يعني عجيبه. هل سياده الوزير تواصلتوا مع الجانب اليوناني اخر اتصالات من الطيار شقير ومع الفرنسيين في عمليه الحقائب والشحن وعمليه الفحص وكل هذه الاجراءات؟